عين على الديمقراطية مع حيدر المحرابي. مشاهدينا الكرام، أهلا بكم في هذه الحلقة. نناقش اللاجئات السوريات في لبنان يعانين العنف والتحرش والاستغلال، وسجال سياسي داخلي حول إقامة مخيمات للاجئين واستقبال المزيد منهم. كنا مشاهدينا قد طرحنا سؤال الحلقة على صفحات التواصل الاجتماعي الذي كان: هل تؤيد إنشاء مخيمات خاصة للاجئين السوريين في لبنان؟ اللاجئات السوريات يواجهن الفقر والاستغلال والتحرش الجنسي. هذا ما خلص إليه آخر تقرير أصدرته الأمم المتحدة لشؤون اللاجئين. وفي وقت بلغ عدد اللاجئين السوريين في دول الجوار السوري نحو 3 ملايين لاجئ، احتل لبنان الحصة الأكبر بالنسبة لعدد سكانه، بعد أن شكل اللاجئون السوريون ثلث تركيبة السكان في لبنان، الأمر الذي دفع الحكومة اللبنانية إلى رفض إقامة مخيمات للاجئين السوريين على أراضيها، معتبرة ذلك توطينا على لسان وزير خارجيتها جبران باسيل. في هذه الحلقة مشاهدينا نناقش رفض لبنان إقامة مخيمات للاجئين السوريين على أراضيها، ومعي من بيروت الناشطة الحقوقية السورية صباح حلاق، ومن جونيا النائب عن كتلة التغيير والإصلاح في البرلمان نعمة الله أبي نصر، ومن لندن مدير إدارة حقوق اللاجئين والمهاجرين في منظمة العفو الدولية شريف السيد علي. كما تنضم إلينا عبر سكايب من دمشق منى غانم، نائبة في تيار بناء الدولة السوري. مرحبا بكم جميعا ضيوفي الكرام. قبل البدء بمناقشة هذا الملف نشاهد معا هذا التقرير بخصوص اللاجئين السوريين. مع نهاية هذا العام يكون عدد النازحين السوريين قد لامس 1.5 مليون في لبنان حسب توقعات المفوضية العليا للاجئين. واقع تقف الدولة اللبنانية أمامه عاجزة عن وضع أي صيغة لضبط النزوح السوري، رغم تحذير بعض الوزراء من محاولات دولية لتوطين ما يقارب 100,000 نازح سوري في لبنان عبر تشريع إقامة مخيمات لهم داخل الأراضي اللبنانية. مسألة التدقيق فهذا قرار أيضا قد يتخذ لشطب كل من لا تتوفر فيه شروط النزوح، وهذه أمور ستستغرق وقتا طويلا لأنها مسائل معقدة، وليس بهذه السهولة نستطيع أن نقوم بمسح كامل لكل النازحين لنتأكد من توافر الشروط. هذه مسألة معقدة وطويلة. وفيما عرض وزير الخارجية اللبناني إقامة مخيمات في المنطقة العازلة عند الحدود اللبنانية السورية، ترفض السفارة السورية في لبنان هذا المشروع بحجة أن للنازحين دولة وسيعودون إليها. ملف النازحين السوريين بكل تحدياته الاجتماعية والسياسية والأمنية بات عبئا ثقيلا على الدولة اللبنانية رغم كل المساعدات التي تخصص في هذا الإطار. تستقبل المفوضية العليا للاجئين يوميا هنا ما يزيد عن 600 لاجئ سوري يتقدمون بطلبات للحصول على مساعدات في ظل إحجام بعض الدول المانحة بالوفاء بالتزاماتها المالية وعجز الدولة اللبنانية من اتخاذ قرار موحد لمواجهة هذه الأزمة. سحر أرناؤوط، الحرة، لبرنامج عين على الديمقراطية، بيروت. سيدة صباح، أبدأ معك. كيف تعلقين على ما جاء على لسان وزير الخارجية اللبناني السيد جبران باسيل بأن شرعنة إقامة مثل هذه المخيمات على الأراضي اللبنانية يعتبر توطين؟ مساء الخير. أول شيء بعتقد هو عم يربطوا قصة الفلسطينيين الموجودين بلبنان ومسألة التوطين بوجود السوريين ومسألة التوطين. أنا اللي بقوله بأنه لم يكن خيار أحد اللجوء
هو اضطراري بحت، وأجبرنا على اللجوء. أنا واحدة من اللاجئات السوريات في لبنان. فمسألة المخيمات لها شق إيجابي وشق سلبي. هناك عدد من تجمعات المخيمات في جميع أراضي لبنان وفي جميع محافظات لبنان. هذه التجمعات اللي هي تفتقد لأي وسيلة من وسائل الحياة الطبيعية من كهرباء وماء، أضف إلى افتقارها لأي شكل من أشكال الإنسانية. يعني عندما نزلت الثلوج في مناطق الجرد فغرقت كل الخيام في الثلج. هذا يعني بأنه عندما نجد مخيم نظامي يقدم له الخدمات من كهرباء وماء وتضبط أفضل من أن تتم بطريقة غير شرعية أو غير نظامية، هذا يعني بأنه نحن ما عم نقدم خدمات ويؤثر على الخدمات المقدمة بالطبع للشعب. هذا التخوف سواء حتى من النظام السوري أو ممثل بسفارته هنا، هذا التخوف لا يمكن لهؤلاء 1.5 مليون أنه يعودوا إلى بلادهم. يعني الآن بحمص اللي وقف فيها القتال يفترض، لم يستطع أهل الخالدية وأهل باب عمرو وأهل المناطق التي شردوا منها واضطروا للنزوح ولا اللجوء إلى العودة إليهم. فإلى أين سيذهب هؤلاء الناس؟ أنا ما باخذ شيء حكم مطلق أنه هذا قرار يعني عنصري رفض للسوريين. أنا أعتبر لبنان هي الحاضن الأساسي الاجتماعي ولكن سيدة اللي صباح، يضم كل السوريين إلى الآن ولكن وما سيدة زال صباح يعني يستقبلون. الرفض اللبناني جاء على أساس يعني مخاوف مثل ما ذكرت حضرتك في بداية الإجابة، تخوف من مسألة مقاربة المخيمات السورية بالمخيمات الفلسطينية، وأيضا ليس بسبب الخدمات نقص الخدمات المقدمة، وإنما لتغيير ديموغرافي قد يحصل على الأراضي اللبنانية. أعتقد أنه هذا الشيء الديموغرافي اللي يخشى منه واللي استغله النظام السوري عند وجود الجيش السوري بلبنان سابقا، واستطاعوا أنه يدخلوا الكثير من حملة الجنسية السورية إلى اللبنانيين. هذا بالاتفاق مع كل الأحزاب السياسية والتيارات السياسية. يعني ما بيصير اعتباطي، أكيد ما حتصير تزداد السنة على حساب الفئات الأخرى. هذا معروف بالتقاسم الطائفي في لبنان ولن يسمح له. نعم. ونحن أيضا لا نريد هذا الشيء. المسألة اللي بيخشى منها اللي أنا سمعتها من رئيس المفوضية بال 2013 بدايتها، إنه هن ضد وضع مخيمات كتجمعات كبيرة خشية من شغلتين. أولا تصير هدف مباشر لحزب الله، لأن حزب الله يشارك بسلاحه مباشرة بالنزاع المسلح في سوريا. ثاني شيء اللي يخشى منه أيضا دخول السلاح إلى ضمن المخيمات. طيب يعني نقف عند هذه النقطتين سيدة صباح لو سمحتي، وأنتقل إلى النائب نعمة الله أبي نصر. سيادة النائب، يعني في وقت تدعو فيه المنظمات أجنبية إلى أن تتحمل الدول المجاورة لسوريا من أعباء يعني هذه الحرب المستمرة في سوريا عفوا، ينأى لبنان ربما عن نفسه من استقبال المزيد من اللاجئين، بل ويقول أن إقامة مثل هذه المخيمات قد يشرعن إلى أن يكون هنالك توطين وليس نزوح ولجوء مؤقت. ألو، السؤال موجه إلي؟ تفضل. نعم. ألو، تفضل. لبنان لا يستطيع أن يتحمل هذا الكم الهائل من النازحين. البنية التحتية للبنان من الناحية الاقتصادية لا يمكنها أن تتحمل هذا العدد. لا كهرباء، الكهرباء عندنا تنقطع 14 ساعة في النهار. المياه عندنا كمان عندنا أزمة مياه ونشتري المياه من تركيا. الهاتف كذلك. المواد المدعومة من قبل الدولة، المواد الاستهلاكية المدعومة من الدولة تضاعف استهلاكها. كذلك الدواء والمستشفيات، البنزين، شبكات الصرف الصحي غير مؤهلة لهذا العدد الهائل. يعني نتحمل أزمة بيئية لا مثيل لها. كذلك السيارات. كمان من الناحية الأمنية نعتبر أن هذا الكم الكبير من اللاجئين سواء كانوا فلسطينيين أم سوريين أم غيرهم هي قنبلة موقوتة قد تؤثر
على الوضع الأمني والاقتصادي والاجتماعي للبنان. يعني اليوم إذا قامت سيد أبي نصر، أن تكون سيد أبي نصر لو سمحت لي، يعني اليوم إذا قامت المنظمات المعنية بمساعدة اللاجئين السوريين بدعم لبنان أكثر اقتصاديا لتأمين الاحتياجات التي ذكرتها والتي أثرت بالتالي على المواطن اللبناني، هل سيتغير الموقف اللبناني من إقامة هذه المخيمات؟ هذه المخيمات يجب أن تكون على الحدود السورية في المناطق السورية الآمنة، وعلى مسؤولية الأمم المتحدة وحمايتها، لأن لبنان قد عانى الكثير من المخيمات ولا يستطيع أن يتحمل المزيد. ولكن مثل ما تعرف حضرتك يعني أنه على إقامة المخيمات على الأراضي السورية حتى وإن كانت بحماية دولية، ولكن هذا لا يعفيها من ربما تدخل النظام باعتباره يسيطر على تلك المناطق وقد يتعرضون إلى أذى. اسمح لي سيد نعمة الله أنتقل إلى سيد شريف سيد علي مدير إدارة حقوق اللاجئين والمهاجرين. سيد شريف، في البداية كيف تعلق على القرار اللبناني بمنع إقامة مثل هذه المخيمات على أراضيه؟ يعني أولا يجب أن نقول أن الدولة اللبنانية، أن لبنان يعني أعطت اللاجئين السوريين ما لم تعطيه أي دولة أخرى، فهي فعلت الكثير جدا وتستقبل الكثير جدا، وهي ملاذ آمن للكثير جدا من اللاجئين. ولكن يعني أنا لا أفهم وجهة نظر الدولة اللبنانية من تجاه فكرة قيام المخيمات. فمقارنة الوضع بوضع لاجئين الفلسطينيين الذين أتوا إلى لبنان ب 1948 يعني مقارنة خاطئة، فالوضع مختلف تماما. اللاجئين السوريون لهم دولة يعودون إليها، وهذه ليس نفس وضع اللاجئين الفلسطينيين. طيب ولكن سيد شريف لو سمحت لي، لأنه هذه النقطة سنقف عندها بتفصيل أكثر ما بين المقارنة ما بين اللاجئ السوري الحالي واللاجئ الفلسطيني في السابق، ولكن بعد الذهاب لفاصل قصير ونعود مشاهدينا، مستمر النقاش بعد فاصل قصير.